تنقدم هذاك السوجي غروسو مودو زعما بصفة عامة. ابخي عندنا الديفلوبمون تنتريطي هذاك السوجي، تنعالج هذاك السوجي على حسب لو تيب مثلا ديال، على حسب هذاك التيب ديال لو تكست اللي عطيني. باغ اكزومبل ارغيومونتاتيف عنده واحد الطريقه، ناراتيف عنده واحد الطريقه، كل واحد. اذا ديفلوبمون تنتريطي هذاك السوجي. اي ابخي على فا عندنا كونكليزون هي الخاتمه. تنعطي وجهه النظر ديالي. نبداو على بركه الله بلانتروديكسيون. لانتروديكسيون في التكست ارغيومونتاتيف، شد هادي حفظها، شد هادي حفظها وتبدا تبدل غير اللي نقول لك. شد هادي حفظها، هذا في بلون سامبل، هادشي اللي كاين. تنبداو بنو دون dans notre société on trouve beaucoup de gens qui pensent que. في مجتمعنا تلقاو بزاف ديال الناس اللي تيفكروا بواحد الحاجه عاد نقولوها. dans notre société on trouve beaucoup de gens qui pensent que ابخي عندنا السوجي. هاد السوجي شنو هو الموضوع اللي تيعطيوك. مثلا عندنا لارجون في لو بونور، باغ اكزومبل لارجون في لو بونور، المال تيجيب السعاده. باغ اكزومبل تنقولوا dans notre société on trouve beaucoup de gens qui pensent que l'argent fait le bonheur. واش فهمتوني؟ من بعد تنجيو وراها تنقولوا alors que d'autres estiment le contraire. ولكن وحدين اخرين تيقول لك بان العكس، بان لارجون ne fait pas le bonheur، بان لارجون ماشي تيخلق لناش السعاده، ما تيعطينا السعاده. واش فهمتوا؟ اذا هذه هي الاولى اللي خصكم تكتبوها، هذه حفظوها. حفظوها. انا تنقول لكم السوجي اللي تبدلوه على حسب شنو يعطوك في السوجي، هذاك السوجي اللي انت اللي تتبدلو. واش فهمتوا؟ تكتب dans notre société on trouve beaucoup de gens qui pensent que. تكتب السوجي هنايا، تجيب تكتب alors que d'autres estiment le contraire. تنهبطو تنديرو الكيستيون ساهل، حفظو حتى هذا. دونك laquelle des deux opinions doit-on défendre. Donc laquelle des deux opinions doit-on défendre. اذا من بين هاد لي دو زوبينيون، ولا من بين هاد جوج ديال الاراء، اين وحده زعما تدافع عليها نتايا. واش فهمتوني ولا فهمتوش؟ حيت هما تيكونوا عندك في التكست ارغيومونتاتيف تيكونوا عندك بحال تنقولوا دي زوبينيون، اراء. تيكون راي معارض وراي محايد، وكاين راي اخر مؤيد. تيكونوا عندنا ثلاثه، تيكون كونتر، تيكون بور، وتيكون نوتر. فهمتوني ولا فهمتوش؟ هذه هي لانتروديكسيون. حاولوا تكتبوها وحفظوها كيف قلت لكم. ابخي غادي ندوزو للديفلوبمون. الديفلوبمون ساهله حتى هي. الديفلوبمون هانتوما تنقولوا لي بيرسون كي ديز كو. تنكتبوا السوجي، الاشخاص الذين يقولون ان هذاك الموضوع تنكتبوه ايتاي لور تيز باغ بون نومبر دارغيمون. تيدافعوا على الاطروحه ديالهم بعدد من الحجاج. دابا الناس اللي تيقولوا انا جو سوي داكور افيك مثلا، ولا مثلا جو سوي داكور ولا جو سوي بور كو لارجون في لو بونور، ولا جو سوي داكور كو لارجون في لو بونور. اي يدافعوا على الراي ديالهم بهاد الاطروحه، تيقولوا واحد ماشي اطروحه، يدافعوا على داك الراي ديالهم بواحد الحجاج، بواحد الحجات. اول حاجه تكتب دابور بحال بدايه، وتكتب لارغيمون 1. تكتب لارغيمون 1، تكتب الحجه الاولى. من بعد تكتب اونسويت، من بعد، هي من بعد تكتب لارغيمون 2. في الاخر تكتب بوي، تكتب لارغيمون 3. ديروا غير 3 زارغيمون، 3 زارغيمون سيفيزون، زعما بلا ما تزيدوا كثر. من بعد تجيو هادو الناس المؤيدين، كاينين الناس المعارضين. تجيو par contre d'autres personnes se posent en se défendant par d'autres preuves. Par contre d'autres personnes se posent en se défendre par d'autres preuves. ولكن الكونترير كاينين واحد الناس تيعارضوا هذه الفكره بان الفلوس تتخلق السعاده، وتيدافعوا على الاطروحه ديالهم، تيدافعوا على هذيك الاطروحه ديالهم بعده براهين. بروف هي برهان. بوغ بالنسبه لهم تكتب لارغيمون 1، هذيك اللي تيدافعوا عليها الكونترير زعما. واش فهمتوا؟ بان الفلوس ما تتخلق السعاده. اون بلو تكتب لارغيمون 2. اون اجوتون تكتب لارغيمون 3. هادو اللي كاتبهم لكم انا بالازرق سو سون دي كونيكتور لوجيك. هادو الا بغيتو تزيدو تستافدوا منهم رجعوا الفيديو اللي داير انا ديال لي كونيكتور لوجيك، راه شارحهم بالتفاصيل في كل وحده فين تنحطوها باش تعرفوا فوقاش تيتحطوا فوقاش نديروهم. رجعوا للدرس، راه كاين، قلبوا في البلاي ليست غادي تلقاو لي كونيكتور لوجيك. هذاك الدرس راه مهم بزاف. هو لي كونيكتور لوجيك هما الروابط المنطقيه، هما بحال السيما. تيكون عندنا الياجور باش نبنيو الدار، خصنا السيما بين كل يجره ويجره باش تشد بعضياتها. هذا هو الدور ديال لي كونيكتور لوجيك. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ نعاودوا هذا الشيء. قلنا لي بيرسون كي ديز كو، تكتب السوجي.
مثلا les personnes qui disent que l'argent fait le bonheur étayent leur thèse par bon nombre d'arguments. D'abord تكتب l'argument 1. Ensuite تكتب l'argument 2. Puis تكتب l'argument 3. تتهبط للسطر. وديما البديه الا لاحظتوا شوفوا البديه فاش نبغي نبدا اول ما تنبغي نبدا بالسطر ما تنجيش نبدا مع السطر نيشان تنخلي واحد ليسباس واحد جوج مربعات عاد تنبدا. لا لاحظتوها راه تنخلي واحد جوج مربعات كل ما تندير نقطه تنبدا من السطر تنخلي واحد جوج مربعات عاد تنحاول نبدا. Par contre, d'autres personnes se posent en se défendant par d'autres preuves. Pour eux, argument 1 en plus, argument 2 en ajoutant argument 3. هادشي تيتحفظ هادي حفظوها وتبداو تبدلوا غير هادشي اللي تنوريكم غير اللي داير لكم بين قوسين هو اللي تيتبدل غير اللي بين قوسين هو اللي تيتبدل ولي زارغيمون هما الحجاج هذوك الحجاج على حسب انت التعبير ديالك كتزيدهم وهادو باش تكتب الحجاج غير سوجي فيرب كومبليمون سوجي فيرب كومبليمون رجعوا للدروس اللي قبل باش تحاولوا تشدوا شويه لا لونغ. ابخي عندنا كونكليزيون. كونكليزيون هي الخاتمه. كونكليزيون سهله تنجيبوها بكل بساطه ما تنطولوش فيها. تنقولوا فينالمون ولا اون كونكلور. تنقولوا فينالمون ولا اون كونكلور ولا à la fin à mon avis بالنسبة لي je suis تتقولوا je suis d'accord que l'argent fait le bonheur ولا je suis contre que l'argent fait le bonheur ولا je suis neutre. neutre هي محايد. d'accord هو مؤيد. contre معارض. تقدر هاد à mon avis تبدلها تقول finalement pour moi je suis تتكمل ولا تقدر finalement à mon opinion. واش فهمتوا؟ عقلوا على هادشي اللي تنقول لكم الدراري. اللي بالزرق هما هادوك اللي بالزرق هما هادو تقدر تبدلهم. à mon avis تقدر دير pour moi تقدر دير à mon point de vue وفينالمون حتى تقدر تبدلها تقدر دير en conclure ولا à la fin ولا pour conclure. واش فهمتوا ولا لا فهمتوش؟ تجيو تكتب جو سوي داكور كو تكتب سوجي ولا تجيو تكتب جو سوي كونتر كو تكتب سوجي ولا تجيو تكتب جو سوي نوتر زعما محايد. فوالا هذه هي لا ميثودولوجي كيفاش نكتبوا واحد ليكسبريسيون ايكريت بوغ ان تكست ارغيمونطاتيف. هذه هي الطريقه البسيطه. هادشي كله هادشي تقدروا تحفظوه وتبداو بالبراتيك تبداو تعاودوه. تتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه المنهجيه البسيطه باش نكتبوا واحد البرودكسيون ايكريت دان تكست ارغيمونطاتيف. كان معكم عماد زنيتي. ما تنساوش تخليو لي دي كومونتير تبارطاجيو لا فيديو وتخليو لي دوطخ سوجي باش نديرهم ولا تبروبوزيو عليا دوطخ سوجي باش نديرهم في لي فيديو الجايين ان شاء الله. كان معكم عماد زنيتي. السلام عليكم.